السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالكم أجي تعلم السياقة. مرحبا بكم من جديد معنا فيديو جديد ودرس جديد. كنشكر الناس اللي كتساندني وتعاوني. ان شاء الله اليوم غادي يكون واحد الدرس كيتعلق ب la boîte à vitesses او levier de vitesse. يعني شحال من واحد كيكون يتعلم يدخل l'auto-école ما كيعرفش كيفاش يفوت les vitesses ديالو من première deuxième، deuxième troisième، ولا troisième quatrième. يعني كيلقى مشكل وصعوبة في levier de vitesse، او الناس اللي كتكون يعني كتاخذ ال permis ديالها وما كتكونش عندها فكرة زعما كيفاش يفوتوا بطريقة مزيانه levier de vitesse باش ما يضيع لهمش la boîte vitesses ديال الطوموبيل. اليوم ان شاء الله غادي يكون الفيديو على جزئين. الفيديو الاول غادي يكون هنايا في السبوره نشرح لكم ال schéma، والفيديو الثاني غادي يكون تطبيقي، يعني داخل السيارة نوريكم كيفاش كيفوتوا les vitesses ديالنا. على بركة الله غادي نبداو. كما كتشوفوا على الشاشة هنايا السبوره رسم ال schéma، هكا كتكون ال schéma ديال levier de vitesse. كاين ال premier، deuxième، troisième، quatrième، cinquième وال marche arrière. point mort، نقطة عطالة هي هذه. donc انا point mort ديما الطوموبيل كما كتشوفوا كتكون ساكته، كيكون ديما ال vitesse ديالي في الوسط هنايا. دابا انا كي كنبغي نقلع، كي كنوطاو على l'embrayage، اول حاجة نجبد يدي لهاد الجهه، يعني ال vitesse ديالي غادي يمشي من لهنايا ونطلع الفوق. ما نقدرش نمشي هكا وما نقدرش نفوت لهاد الجهه. الا مشيت لهنا donc غادي مشيت لل troisième، والطوموبيل ما تقلعليش ب troisième، غادي غير نتمشى نقلع شوية رجلي تسكت. حيت علاش؟ ما عندهاش الجهد باش تمشي troisième. وإلا مشيت من هنا donc غادي الا فات تا مشى تا فات حتى لهنايا، donc يعني forcé عليه بيدي باش فات. donc احسن طريقه ال vitesse ديالي هكذا، هذا هو، غادي ندفع لهاد الجهه، donc ندفع لهنايا الاولى والزوجة نطلع. دابا الا بغيت نرجعو من ال premier نردو ال point mort، الا راه ال vitesse داير هكا، انا غادي نرجع غير ندفعو دفعه وحده هكا بوحدو يولي. هذا بالنسبة لل premier، حيت علاش في auto-école دابا في التعلام اغلبية كتمشيو غير premier، يعني ملي كنخدموا ال garage وال créneau trottoir كنديرو غير premier، يعني ندفع الاولى الزوجة نطلع. كي نبغي نردو point mort ندفع غير الاولى هنا، ال vitesse ديالو بوحدو يولي لي ال point mort، نقطة عطاله هنا. دابا الا بغيت نمشي لل deuxième كاين زوج طرق، يا اما غادي نرد ال point mort ونولي عاوتاني ندفع ال vitesse ديالي هكذا، يعني يمشي لهاد الجهة وننزلو لتحت ينزل. هذه الطريقة الاولى. اما الطريقة الثانية كتكون premier نجبد direct لتحت الاولى ونزيد الزوجة هنا باش يمشي لي لل deuxième، يعني ما نحتاجش نفوت ال point mort، donc نفوت direct من premier لل deuxième. هذا من جهة. دابا الا بغيت نمشي انا لل troisième ما نقدرش نمشي كاع من هنايا، donc الا فات غادي نفوتو، يعني كما كنقول لكم كن forcer على يدي باش يفوت ال vitesse. لا سهلة، غادي نردو غير الاولى هنايا، غادي يمشي لي الوسط ويولي بوحدو. كي يولي بوحدو ندفع direct يدي لل troisième، هنا داز لي لل troisième، يعني سهلة. راه deuxième ما نمشيش لهكذا، donc غادي نردو للوسط هنا يولي بوحدو لهاد الجهة وندفع لقدام troisième. بالنسبة نمشي لل quatrième، يعني راني من troisième غادي نفوت على point mort وننزل لل quatrième direct، يعني كنجبد الاولى والزوجة ال quatrième. premier كيما نعاودو، premier ندفع على اليسار ونطلع لقدام، deuxième ما نحتاجش نفوت ال point mort، نجبد direct لتحت واحد زوج ها deuxième. الحالة الوحيدة اللي ما كنبغيش من ما كنفوتهاش ال point mort هي deuxième. بصح دابا ملي غادي نبغي نفوت ال troisième ولا ال quatrième obligé نفوت على هاد النقطة نتاع point mort، donc غادي نرد الاولى هنا، ال vitesse ديالي غادي يولي بوحدو هنا وندفع لل troisième، quatrième نجبد لتحت direct. باش نمشي ل cinquième ضروري نفوت ال point mort، يعني غادي ندفع الاولى ها هو ولا بوحدو هنايا ال point mort، ندفع لعندي على اليمين ونطلع العكس نتاع ال premier. ال premier كندفعو على اليسار ونطلعو، cinquième ندفع على اليمين ونطلع. كي نبغي نردها point mort نرد الوسط هنا لهاد النقطة يولي بوحدو levier de vitesse يولي. ال point mort. نفس الشيء marche arrière. ال marche arrière نفس الشيء عاوتاني العكس تاع deuxième. Marche arrière كنمشيو deuxième، عفوا، كنمشيو على اليسار وننزل لتحت. Marche arrière العكس، ندفع على اليمين وننزل لتحت. هذا بالنسبة لل schéma. كاينه واحد القضيه، ملي كنبغي نفوت les vitesses من première، deuxième، troisième، quatrième، cinquième، كنفوت عليهم بالتدريج. يعني ما نقدرش من ال première نمشي لل troisième، ولا من ال première لل quatrième، ولا من deuxième لل quatrième. ممنوع، interdit. حيت علاش؟ كل مستوى ديال السرعة وعنده السرعة ديالو. يعني كل vitesse، première عندها السرعة ديالها، deuxième عندها السرعة ديالها، troisième، quatrième، cinquième والى اخره. بصح نقدر من نكون cinquième، نقدر من cinquième نرجع direct ل deuxième. Donc غادي نرجعها للوسط هنا كما تشوفوا، يولي لي point mort ونزيد نجبد على اليسار وننزل لتحت. هذا اللي ما كيتسمى frein moteur، يعني فرامل المحرك. من cinquième ل deuxième، quatrième ل deuxième، cinquième ل troisième. بصح من نبغي نفوت les vitesses من الاول، ضروري نفوت عليهم بالتدريج: première، deuxième، deuxième، troisième، troisième، quatrième. دابا شفنا ال schéma هنايا، دابا غادي نخليكم مع الفيديو التطبيقي داخل السياره. كما شرحنا في الاول التطبيق النظري، يعني في السبوره شرحت لكم كيفاش استعملنا levier de vitesse. دابا غادي نمشيو للتطبيق، يعني التطبيقي direct هنايا. هذه هي levier vitesse كما كنت مصور لكم في الطابلو، هي هذه. عندنا ال première، deuxième، troisième، quatrième، cinquième، ال marche arrière. مزيان. Point mort، نقطة هطلة كما كيقولوها بالعربية، هي هذه، يعني هاي هكذا. دابا هنايا نوطاو على l'embrayage. كما شفتوا، ال première الا ما جبدتش لهاد الجهه، يعني شفتوا في هاد اللعبة اللي كتكون هنايا هي اللي تخليني باش نمشي لل première، sinon غادي الا دفعت direct غادي تمشي لي لل troisième. Donc نخلي يدي هكا، ما نزيرش يديها، ديما يدي بحال هاك الشكل باش ندفع وندفع بال coude الاخر. هذا première. دابا الا بغيت نمشي ل deuxième، هانتوما شوف، deuxième جاية نازله direct لتحت. كاين اللي كيدير point mort، ترجع، يولي يجبد ويدير deuxième. Donc شنو دار؟ ها هي première، دار point mort، يعني راه كان هنا ولا الوسط هنا ورجع، ولا دفع ولا نزل لتحت. هنا كاين حل اخر وكاين طريقه اخرى، نفوت direct من ال première، نفوت direct لتحت ال deuxième، غير نجبد جوج جبدات، كاينه الاولى والزوجه، هذا اللي كتمشي لي ال deuxième. يعني ها première، الاولى، الزوجة تمشي لل deuxième. كي نبغي نردها point mort، غادي ندفع غير وحده ونطلقها بوحدها تولي ال point mort. يعني كي كنحط levier de vitesse لهاد الجهة يولي بوحدو. ها deuxième، ما ندفعش من هنا، هنا ما غاديش يبغي يفوت. الا دفعت بالجهد غادي يطرطق، يعني نسمع داك التقرقيب ويقدر levier de vitesse، la boîte à vitesses تضيع. Donc ندفع غير هكذا يولي راسو. دابا حنا درنا ال première ودرنا deuxième، دابا غادي نفوتو لل troisième. دابا راه عندي boîte à vitesses، عندي ال vitesse راه عندي في point mort، يعني راه في الوسط هنا. Donc ندير يدي هكذا وندفع direct، ساهله. ندفع، يعني ها هي مشات للوسط، نرد quatrième. يعني troisième و quatrième اسهل ما يكون، يعني كندفع نيشان ولا نرجع نيشان كتمشي لل quatrième. Point mort الوسط. نعاودو، يدي هكذا، première، يعني غادي ندفع première. كما قلت لكم، الا دفعتها يمشي لي من الاولى troisième، الطوموبيل تسكت، ما عندهاش الجهد باش تمشي troisième. يعني première، واحد، زوج، deuxième. كي نبغي ندير troisième نطلق يولي بوحدو وندفع ل troisième. نبغي ندير quatrième نجبد direct. Point mort غير مرة واحده. كي كتكون troisième غير مرة واحده، كي كتكون première غير مرة واحدة يولي بوحدو، deuxième غير مرة واحده. دابا غادي نمشيو ل cinquième. ل cinquième هنا غادي ندفع العكس نتاع ال première. ال première كندفعو على اليسار ونطلعو، دابا cinquième غادي ندفع على اليمين وندفع لقدام. يعني ها هي مثلا حنا quatrième، غادي ندير point mort ونجبد اليدي على اليسار وندفع لقدام. ها cinquième. الا من quatrième مشيت ل troisième، غادي السرعة غادي تنزل لي، يعني غادي يولي كيتسمى frein moteur. Donc quatrième ندفع، عاد ندفع cinquième الفوق، نبدا نقلع رجلي بشوية على l'embrayage. مفهوم لحد الان؟ مزيان. نعاودو: premier ندفع يدي على اليمين، على اليسار عفوا، وندفع لقدام. Deuxième، واحد، زوج. ديما نحسب في عقلي، هيا واحد premier، ها زوج، deuxième، واحد، زوج، point mort، واحد، زوج، troisième، point mort، quatrième، point mort، ندفع يدي cinquième، point mort. هاي دابا غادي نفوتو ال marche arrière، ال R. هاي هنا دابا ال marche arrière عندها هنا غادي يكون العكس نتاع deuxième. Deuxième حنا كندفعو على اليسار ونجبد. دابا marche arrière غادي ندفع على اليمين ونجبد لتحت، يعني باش ما يفوتليش ال quatrième. ديما راه نفس الشيء، هي النقشه اللي كاينه هنا هي هذه، والنقشه اللي كاينه لتحت هي هذه. هذه نزل لتحت. يعني شحال من واحد يكون يسوق باش يدير marche arrière كيجبد quatrième. لا، ديما ندفع. هاي هاد الدفعة ها marche arrière، هاد الدفعة ها deuxième. ديما فيها هيا النقشه ديال الدفعه، premier، deuxième. كي غادي نفوت لل troisième ضروري نفوت على point mort، عاد ندير troisième. كي غادي نفوت لل quatrième ضروري نفوت على point mort، quatrième. كي نبغي نفوت لل cinquième، point mort، cinquième. مزيان. الحاجة الوحيدة اللي ما كنفوتش ليها ال point mort هي ال deuxième، يعني كندير premier، من الاحسن نجبد direct بلا ما نفوت ال point mort، يعني premier، واحد، زوج، deuxième. غير نتوما تكون deuxième كيما قلت لكم غير نطلق، ها هي point mort. Marche arrière ندفع، ندير يدي هكا، ندفع ونجبد باش ما يمشيليش ل cinquième. وحاجه وحده، كي يكون cinquième ما يفوتليش لهنايا. شحال من واحد دابا كيكون يتعلم وكيبغي يفوت، يرد ال marche arrière ال point mort، يبقى يدفع هكذا ما يفوتش. لا، حنا في الاولى كي درنا له كانت point mort، دفعنا لهاد الدفعه، هاد النقشه، وجبدنا لتحت هكذا ورجعنا. نفس الشيء كي غادي نبغي نردو فين كان ويولي بوحدو. يعني ها هي marche arrière، بديك النقشه اللي غادي ندفعها نخلي يديها، ندفع، ها هو ولا بوحدو. نفس الشيء عاوتاني كاع المسائل ديال premier، deuxième، troisième، cinquième هكذا كتكون. ها premier، ما يمشيش هكذا ال vitesse يولي لي ال point mort، نرجع غير للوسط يولي بوحدو. نفس الشيء deuxième، نرجع غير لقدام الفوق يولي بوحدو. نفس الشيء مين يكون cinquième، نرجع غير للوسط هنا يولي بوحدو، حيت دايرين كاع الطوموبيلات، هاد الطوموبيلات levier de vitesse دايرين لهم هاد اللعيبة هادي باش يسهل عليا المأموريه. ها premier، ها point mort، ها deuxième، ها point mort، كيولي بوحدو. مفهوم؟ هذا فيما يخص levier de vitesse. يعني شرحت لكم ال schéma نتاع boîte à vitesses في السبوره وفي التطبيق هنايا. نتمنى تكونوا استفدتوا اكثر، وكما كنقول لكم اللي ما فهمش شي حاجة يخلي لي commentaire، وشكرا.